سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، فالعم يزيد يرحب بكم. برعاية مجمع الشروق وشركة رامي، تابعوا معنا حصريا حفلات عمو يزيد عبر مدن الوطن، وهذا كل جمعة على 10:30 صباحا. العم يزيد يرحب بكم. عمي ويزيد كتر خيره، بارك الله فيه، فهم الأولاد، بارك الله فيه، ورب إن شاء الله عقب العام الجاي إن شاء الله. هذا الجمعة حفل مدينة توغورت. اثنين في الصف اثنين والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والناجح هذا عيده. اثنين في الصف اثنين. طفلي أوصيك فاسمع، احذر من عمل الشيطان واعمل أعمال.